أنا خالد، شغال في شركة مقاولات. في يوم من الأيام اتبعتنا الموقع غريب شوية. كان في أرض فاضية جنب مقابر قديمة كده، في أطراف مدينة 6 أكتوبر. الشركة كانت واخدة مشروع كومباوند هناك، بس كان في شرط غريب في العقد: ممنوع الحفر بعد الساعة 6 المغرب. صراحة أنا والمهندسين زملاتي استغربنا وضحكنا في نفس الوقت. وبدأ الشغل. بس لما كنا بنشتغل، عمال الحفر لقوا باب حجري تحت الأرض، باب متغطي برموز مش مفهوم. قلنا بس شكلها آثار والمشروع هيقف، لأنه طبعا هيتحول لهيئة الآثار. خلاص على كده. فجأة لقيت الاستشاري طلب مننا إننا نقفل الحتة دي مؤقتا، وقال نكمل شغل في باقي الأماكن بدل ما المشروع كله ما يقف. بس عبد الحميد، وده واحد من العمال معانا، قالوا إنه سمع ورا الباب ده أصوات. ضحكنا كلنا، قلنا له ماشي، ابقى انزل افتح لهم، مش مشكلة. بالليل رجع عبد الحميد لوحده للموقع، وده اللي عرفناه تاني يوم الصبح لما لقينا آثار رجله بتدخل نصها جوه الباب والباقي مش موجود. لا لقيناه ولا لقينا جثة، بس لقينا حاجة تانية. لقينا حفرة جديدة مفتوحة في الأرض، أكيد إن حد طلع منها بس ما نزلش. بدأنا نحس إن في حاجة غلط بتحصل في الموضوع، لأن بعدها مولد الكهرباء اتحرق. نور كان بيفصل كل يوم الساعة 12 بالظبط. والغريب إننا بدأنا نسمع أصوات جاية من تحت الأرض،